درخواستكم شراط وسلورمنٹ انتہائی توجہ سرا محترم ملگرو واخیرا زینت الحفل وجميع الناس ينتظرون ويسرون زيارته صاحب كمال وصاحب خصال عالية. الآن ندعو فضيلة الشيخ القاري المقري عيدي شعبان. تاسو به انتهایی د ادب مظاهره کوي. ¿Quién es la acá? بالله من الشيطان الرجيم. خاموشی اختیار کریے خاموشی. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله يزيدك ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن أحسنت يا شيخ عيدي، أحسنت وأجملت يا شيخ. ولله ملك السماوات والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله.
أحسنت وأجملت يا شيخ. بارك الله يا عمر الطويل لعمرك. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما إن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا اللهم زد فزد. سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار ولله والله على كل شيء قدير.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله، بارك الله، بارك الله في عمرك. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله، الذين يذكرون الله، الذين يذكرون الله قياما ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب اللهم زد فزد يا شيخ. ربنا
تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ربنا بارك الله في صوتك. بارك الله في عمرك. أحسنت وأجملت يا شيخ، يا شيخ عيدي. إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
غير المغضوب عليهم